Salut à tous, salut à toutes, salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur notre chaîne classe online. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا تصحيح ديال الامتحان الجهوي اللي هي شهادة السلك الاعدادي ديال المادة اللي كتشكل عائق كبير قدام العديد من التلاميذ في الثالثة الاعدادي اللي هي اللغة الفرنسية. ان شاء الله غيكون ديال سنة 2018 الدورة ديال يونيو ديال الأكاديمية الجهوية ديال الدار البيضاء سطات. دونك s'il vous plaît في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نصحوا هاد ليكزامان. كنتمنى تجيبوا ورقه وستيلو تبعوا معايا مزيان. الا جينا نشوفوا لي زيكزامان اللي كيتحطوا في لي زاني بريسيدونت راه بنفس لا ميثود نفس المنهجيه، ما كاين حتى شي حاجه كتبدل، جوست لي سوجي يعني المواضيع بوحدهم اللي كيتبدلوا. الوغ تبعوا وشوفوا الامتحان والتصحيح راه كيتعاودوا. او موين الا خدمتي غير 10 ديال الجهويات غتلقى بلي كاينين ديال الاسئله بزاف اللي كتعاود. دونك ما تضيعوش لي نوت وكنتمنى لكم بون شانس. الوغ ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نقسموا ان شاء الله ثلاثه ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى غادي نديرو فيها لي تيكست دو باز، غادي نقراو لو تيكست، غادي نجاوبوا على لي كومبريهنسيون يعني الكيستيون ديال التكست. البارتي الثانيه اللي غادي نديرها فيديو ثاني ان شاء الله غادي يكون فيها لا لونغ، اي لا ديرنيير بارتي غادي تكون ديال ليكسبرسيون ايكريت. الوغ نبداو ان شاء الله بالقراءه ديال التكست. Je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance c'était un dimanche. يعني انا واحد الولد ديال يوم الاحد. parce que le jour de ma naissance c'était un dimanche يعني نهار تزاديت كان نهار الحد. à ce qu'on dit كما كنقولوا les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. يعني كما كنقولوا بلي لي زونفون ولا الدراري الصغار ديال نهار الاحد اللي كيتزادوا نهار الحد كيكون عندهم بزاف ديال الحظ. ولكن بالنسبه لي انا ما هادشي كنشوفوه ماشي هو هذاك، يعني هاد المعلومه ماشي صحيحه. moi je ne trouve pas parce que le dimanche c'est plutôt la barbant au foyer. يعني يعني بلي نهار الحد يعني ممل بزاف في الدار. en semaine ça va يعني في semaine كاملة ça va. de toute façon on a la classe et puis des devoirs. les devoirs هما الواجبات. يعني الفوكابولير اللي كنشوفو كومبليكي شويه كنسولينيو عليه وكنكتبو تحت منه الترجمه ديالو. devoir هما الواجبات. et puis encore quelque chose. sport او promenade. promenade هي رحله اولا بحال بيكنيك. المهم promenade هي رحله ou quelque chose comme ça. j'aime bien le sport mais pas la classe. يعني عزيز عليا السبور ولكن لا كلاس لا، يعني القرايه لا. pas tellement sauf le dimanche من غير يوم الاحد. لا j'aimerais souvent pouvoir aller en classe. يعني عزيز عليا بزاف نمشي للكلاس parce que le dimanche c'est leur bourbon au foyer. يعني عزيز عليا بزاف نمشي للمدرسه نهار الحد. علاش؟ حيت نهار الحد كيكون اصلا ممل في الدار. ندوزو الباراغراف الثانيه. je suis au foyer depuis déjà très longtemps. يعني انا في الدار depuis بزاف ديال لو طون، يعني شحال هذا. on sent depuis toujours parce que quand je suis née. يعني علاش؟ حيت يلا تزاديت mes parents n'ont pas pu me garder. يعني ما قدروش انهم يحتفظوا بيا. pas pu ou pas voulu يعني ما بغاوش ولا ما قدروش. pourquoi on me l'a pas dit. pas vraiment dit. on m'a juste dit les circonstances ne l'ont pas permis. يعني الظروف ما سمحوش لينا. qu'est-ce que ça veut dire? je n'en sais rien. يعني شنو نقدروا نقولوا؟ قال لك انا ما عرفت والو.
il ne voulait pas peut-être de fille. يعني ما كانوش باغيين واحد لا fille يعني بنت. Il préférait un garçon. Je ne trouve pas ça juste. يعني ما لقيتش بلي هادشي منطقي. Avant, quand j'étais encore plus petit, يعني من قبل ملي كنت باقي صغير, je cherchais toujours mes parents. Pas vraiment toujours, seulement quand on allait ensemble en promenade ou dans les magazines. Je regardais les gens, les couples qui ont l'air de parents. يعني ou dans les magazines, je regardais les gens. بمعنى seulement quand j'en allais ensemble en promenade يعني كنحس بديك الخصائص ديال الوالدين seulement ملي كنمشيو لشي رحله او لا لي ماغازين يعني المحلات التجاريه. je regardais les gens كنشوف الناس لي كوبل qui ont l'air de parents يعني لي كوبل يعني الازواج اللي بحال الاباء. au foyer يعني المنزل في المنزل. On c'est assez beau. La maison est une de ces maisons de l'ancien temps. La maison est une de ces maisons de l'ancien temps. يعني قديمة بزاف. Avec un beau de parc tout hauteur. يعني قطعة من الحديقة في كل مكان. Autrefois, s'appelait villa. Maintenant, on l'appelait foyer d'orphelins يعني منزل متخلى عنهم أو اليتامى. les orphelins sinon يعني اليتامى هما حنا اليتامى. sinon puisque nous n'avons pas de parents. alors بعد ما قرينا النص غادي ندوزو les questions. les compréhensions de l'écrit. Premièrement, complétez le tableau suivant. عندنا عليه جوج ديال النقط. هاد الطابلو توجور غادي تلقاوه ديما دونك ما تضيعوش النقاط حيتاش تري فاسيل. الجواب ديالو ديما تقريبا كيكون في هاد السطر. كيكون عندنا التكست كيكون هاد السطر تحت منه مكتوب اون ايطالي او لا واحد كتبه اللي كتكون صغيره. دونك نجاوبو. انا غادي نجاوب في الورقه باش نختصر شويه الوقت. اما بالنسبه لكم نتوما راه كتعطيكم الورقه ديال التحليل هي فاش كتكتبوا هي فاش كترسيو الطابلو وكتكتبوا توت لي كيسيون لي ريبونس ديالهم. الوغ لوتور عندنا غوردان ميبس. لوتور سي غوردان ميبس. نكتبوا هنا titre de l'œuvre. عندنا هنايا l'enfant de Démange. le traducteur عندنا Rémi Loriald يعني هيا traduit par يعني الترجمة Rémi Loriald. éditeur هيا ED. هاد فين ما كنشوف هاد ED يعني l'édition يعني l'éditeur. هيا Gaïma. D'accord. هيا جوج ديال لي بوين عندنا. Très bien. Disons la deuxième question اللي عندنا فيها où réside le personnage principal يعني فين كيسكن هاد le personnage principal.
راه قريناه هنايا. هيا قريناه في الباراغراف الاخرى. هيا لو فايي دورفولان يعني منزل ديال اليتامى او دار اليتامى. غادي نكتب في هذه الورقه. غادي نديرو السؤال رقم 2. رقم 1 راه جاوبنا عليه. نديرو السؤال رقم 2 باش يعرفك المصحح راك فاهم وضابط سميتو. مزيان انك تعطيه واحد الجمله اللي تكون جمله اللي فيها فعل وفاعل ومفعول به، يعني تكون كامله، ماشي نكتبو ديريكت لا ريبونس باش يعرفك اللي بلي راك فاهم. الوغ نديرو لو بيرسوناج principal réside dans un foyer d'orphelins. Très bien. كيفاش قلنا غادي نجبدو هذيك الجمله؟ هيا عندنا او ريزيد لو بيرسوناج برينسيبال. كنحيدو غير هاد لو سيل ديال الكيستيون. هاد او يعني اين يسكن اين تسكن الشخصيه الرئيسيه في النص. نقولوا الشخصيه الرئيسيه في النص تسكن في دورفولان. فوالا دوزون le troisième question اللي عندنا هنايا. Le personnage connaît-il les raisons pour lesquelles il a été abandonné? Justifie ta réponse par une phrase relevée du texte. Alors, le personnage ne connaît pas les raisons pour lesquelles il a été abandonné. يعني ما عرفش هو علاش الابوين ديالو تخلاو عليه، ما عرفهاش. هيا les circonstances ne l'ont pas permis lesquelles ça veut dire je n'en sais rien يعني ما عارف والو je n'en sais rien. alors نجاوبو la question numéro 3. le personnage ne connaît pas les raisons pour lesquelles il a été abandonné. نديرو نقطة كنرجعو للسطر كنكتبو justification. جوج نقاط. la justification عندنا هي parce que quand je suis née mes parents n'ont pas pu me garder. هذه هي la justification. والاخرى اللي قلناها قبيله هي je n'en sais rien. je n'en sais rien. اما نكتبوا هذه اولا نكتبوا هذه. quand je suis née mes parents n'ont pas pu me garder. alors نكتبوها parce que quand je suis née
Mes parents n'ont pas pu me garder. Alors, disons la quatrième question, Léa. Mets une croix dans la case qui convient. Je vois la deuxième papier. هيا عندنا الطابلو اللي كيقول لنا صحيح، خصنا نجاوبو بالصحيح ولا خطأ، يعني vrai ou fausse. Alors, نقراو les affirmations. Le personnage s'estime chanceux d'être enfant de dimanche. يعني داك l'enfant ولا الشخصية الرئيسية اللي عندنا هي داك الوليد كيظن باللي هو عنده الحظ d'être un enfant de dimanche، يعني اللي هو ولد ديال نهار الأحد. alors نرجعو تاني للتكست، ديما نرجعو للتكست باش نتحققو. هيا كاين في الاول اللي كنا كنعقلك قريناها في الاول البارتي الاولى. Je suis un enfant du dimanche parce que le jour de ma naissance c'était un dimanche. À ce qu'on dit, les enfants du dimanche n'ont toujours beaucoup de chance. Mais moi, je ne trouve pas. Et l'affirmation est faux. نديرو croix. Alors, la deuxième, le personnage aime beaucoup le dimanche. Non. Parce que le dimanche, c'est plutôt le barbon au foyer. يعني كيجي مميل بزاف في الفويي، كيجي بزاف مميل في الدار. يعني عندنا l'affirmation aussi fausse. La troisième affirmation, le personnage est un garçon. Troisième affirmation, que le personnage est un garçon. Allez, نشوفو تاني le texte. نشوفو هنا. هيا كاين هنايا. هيا. Il ne voulait pas peut-être de fille. Il préférait un garçon. هنا فاش تخلاو على ديك الشخصيه، تخلاو حنا تنقول الشخصيه ما عارفينهاش واش بنت ولا دري، شخصيه كتجمع على مذكر والمؤنث. alors نقرا il ne voulait pas peut-être de fille، يعني هذوك الوالدين ديال ديك الشخصيه peut-être ما كانوش باغيين بنت. alors هاد لو بيرسوناج عيدا fille pas de garçon، حيت قلنا هنايا il ne voulait pas peut-être de fille، il préférait un garçon. يعني علاش تخلاو عليها؟ ممكن يكونوا تخلاو عليها ملي هي بنت، peut-être دوك الوالدين ديالها كانوا باغيين دري، داكشي علاش تخلاو عليها. alors هاد l'affirmation aussi fausse. La dernière affirmation اللي كتقول بلي le personnage n'a pas de famille، اللي هي صحيحه كار حيتاش كاينه في الفويي دو فولان، يعني لو كان عنده والدين ما غاديش تكون في دار اليتامى. alors هاد l'affirmation vrai. alors la cinquième question qui dit que choisis la bonne réponse. Le dimanche c'est le barbon au foyer signifie، يعني كيقولنا اختاروا la bonne réponse اللي كتقول بلي le dimanche c'est le barbon au foyer signifie، يعني هاد الجملة كتعني que c'est ennuyeux au foyer، c'est triste au foyer، c'est la fête au foyer. نبداو. c'est ennuyeux au foyer يعني مملة في الدار. الثانية راه باينين c'est triste au foyer يعني حزينة في الدار. الثالثة كتقول c'est la fête au foyer اللي كتقول بلي راه هي بحال قلتي حفلة في الدار. ولكن الجملة الصحيحة اللي هي ennuyeux هي الملل، تجي من الملل. دونك هذه هي اللي صحيحة. la première phrase et alors le dimanche si le barbon au foyer signifie que c'est le ennui au foyer، يعني هذه هي صحيحة.
quel sentiment, alors on dose la question c'est ça, quel sentiment éprouves-tu à l'égard de ce garçon? Justifie ta réponse. شوفوا ديما فاش في ليكزامان ديال سميتو ديال الجهوي، ديما في الكومبريونسيون كيكون عندنا واحد السؤال اخير كيسولونا على لوبينيون ولا لافي ديالنا او لا البوين دو في ديالنا في النص ولا في اي حاجه كيسولونا على الراي ديالنا. دونك هنا كيحتاجنا واحد شويه ديال التعبير، كيحتاج لينا واحد شويه ديال التعبير باش ما نضيعوش هاد النقيطات. الوغ هاد لا كيسيون كتقول كيل سونتيمون ايبروفتي، يعني اشنا هو الاحساس ديالك اللي حسيتي بيه باش حسيتي ملي قريتي هاد القصه ديال هاد البيرسوناج، هاد الشخصيه. جوستيفي تا ريبونس، زعما انا يقدر انا تنهضر على مون بوين دو في، يعني غادي نقول بلي حسيت بالشفقه على هاد الشخصيه حيتاش ما عندهاش الوالدين سولمون. هذه هي لا كوز، هذه هي جوستيفيكاسيون. الوغ هذيك لا كيسيون لا سيزيام كيسيون غادي نقولوا فيها بلي ديما نسبقوا واحد ليكسبريسيون ديال لوبينيون. هادي حفظوها واخا اللي ما عرفش كاع هي سميتو ما باغي كاع يحفظ غير هاد الجمله القصيره مون اوبينيون مون opinion, virgule, j'ai pitié de ce personnage car هي لانه بحال كنقولوا لانه هذه هي لا جوستيفيكاسيون، هذه هي علاش حسيتي كتعطي السونتيمون ديالك في البارتي الاولى، كتعطي لا جوستيفيكاسيون. انا حسيت بالشفقه، علاش انا حسيت بالشفقه؟ علاش j'ai pitié de ce personnage car il n'a pas de parents. alors هذا هو الجواب، هذا هو الجواب كومبليت. يعني نتاكد بلي غادي تاخذ عليه البوان ديال كامله. غير تبع معايا وركز مزيان وحفظ دي زيكسبريسيون اللي غادي يعاونوك، ضروري غادي يعاونوك، اللي كتحسس بلي انت تحسس المصحح بلي راك فاهم الكور ديالك، راك فاهم الدرس، راك عندك شويه ديال الفوكابولير في لا لونغ فرونسيز. غير شويه ديال الخدمه وما يكون الخير ان شاء الله. وصلنا للنهايه ديال الفيديو، كنتمنى ان شاء الله الفيديو الى الاستحسان ديالكم. ما تنساوش تدعموني بلايك وبارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم. ان شاء الله راه غادي يجيو ان شاء الله فيديوهات اخرين ان شاء الله غادي يعجبوكم بزاف، غادي ندير فيهم لي زيكزامان الامتحانات الجهويه ان شاء الله. باش ما قرب الجهويه حنا كنخدامين الامتحانات الجهويه بلوتو لي كور دو اسونسيال ضروريين، لي كور من الدروس الاولين ديال الدوره الثانيه. انا معكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.